مرحبا أصدقائي. غنصحو مع بعضياتنا l'examen de l'introduction à l'économie semestre 1 prof Teddy. Donc غنبداو على بركة الله. Donc la première question. قبل ما تبداو الفيديو تابوناو لاشين وبارطاجيو هذا الفيديو مع لي زامي ديالكم باش يستافدوا، وخليو لايك للفيديو وخليو كومونتير اللي ما فهمتوش شي حاجه. دونك السؤال الاول، لو موديل دو لا كونكورونس بور اي بارفيت. دونك شنو هما لي كاركتيرستيك ديال لا كونكورونس بور اي بارفيت؟ اولا عندنا لاتوميسيتي. لاتوميسيتي يعني جات من اتوم، يعني من الذره، يعني لي زونتربريز غيكونوا صغار وغيكونوا بزاف، يعني بزاف ديال لي زونتربريز، غيكونوا بزاف ديال لي زونتربريز، وبحيث ان ما كايناش شي اونتربريز اللي لا طاي ديالها كبيره تسمح ليها انها تانفلونسي لي بري ولا لي بارامتر ديال المارشي. هذه اولا. ثانيا هي لا ترانسبارونس دي مارشي، يعني لي زانفورماسيون اللي كاينين في واحد المارشي كيكونوا شفافين وديسپونيبل واي واحد يمكن ليه يطالع عليهم. ثالثا هي لا موبيليتي دي فاكتور دو برودكسيون، يعني لي فاكتور دو برودكسيون بحال الكابيتال، بحال لي زون، بحال لي ترافايور، يعني كيكونوا كيتحركوا بواحد بسهوله في لو مارشي، يعني كيتنقلوا في لو مارشي بسهوله. رابعا كتكون عندنا لوموجينيتي دي برودوي، يعني مثلا لي برودوي اللي هما في نفس لا كاتيجوري، في نفس لا برانش، في واحد السيكتور، مثلا الشامبوان، مثلا لي ديتيرجون، يعني المواد التنظيف اكسيتيرا، خصهم يكونوا بحال ومصوبين بنفس الطريقه، ويكونوا نفس لي عندهم نفس لي كاركتيرستيك. هادشي باش اننا باش يمكن لينا نديروا واحد لا كومباريزون على لي بري. دونك كتكون عندنا واحد كيكونوا متجانسين، واحد التجانس في لي برودوي، يكونوا كيتشابهوا باش يمكن لينا حنا الفرق كيكون غير في لي بري، ونشوفوا حنا واش غادي ندومونديو ولا لا. خامسا هو لا ليبر اونتري للمارشي، يعني اي واحد يقدر يدخل للمارشي بسهوله. بحال مثلا بغيتي، بحال مثلا الحوانت، كدير حانوت بسهوله، يعني كاينه بزاف ديال الحوانت، بغيتي تحل الحانوت كتحل الحانوت وكتدخل يعني بسهوله، وما بقيتيش بغيتي داك الحانوت كتبيعيه وكتخرج ثاني بسهوله، يعني لا ليبر اونتري والليبر سورتي من المارشي. دونك هادو هما لي كونديسيون. دونك هنا قال لك le modèle de la concurrence pure et parfaite est caractérisé par la transparence de l'information. Oui, correct. Donc عندنا la transparence de l'information. Donc la transparence de l'information يعني ان la transparence فداك المارشي فيه la transparence، يعني كاين واحد الشفافيه في الحصول على المعلومه، واي واحد يمكن ليه يحصل على المعلومات، يعني المعلومات ما مخبيينش في المارشي. هنا قال لك l'hétérogénéité des produits. non اش قلنا من الكاركتيرستيك ديال لا كونكورونس بيور بارفيت l'homogénéité، ماشي l'hétérogénéité، l'homogénéité. homogénéité. donc homogénéité حيث ان يكون واحد التجانس في لي برودوي، يكونوا لي برودوي اللي كينتميو لواحد البرانش ولا لواحد الكاتيجوري، لي فواتور ولا هادي يكونوا قراب، يعني حيت حنا كندويو على واحد لا كونكورونس بور، يعني بارفيت ايديال، خاص يكونوا لي برودوي تا هما كيتشابهوا، وباش لو كونسوماتور هو يقرر لو بري، هو يقرر شنو غياخد. دونك لوموجينيتي دي برودوي ماشي ليتيروجينيتي دي برودوي. هنا قال لك لا موبيليتي دي فاكتور دو برودكسيون. وي دونك لا موبيليتي دي فاكتور دو برودكسيون ايضا ما بين لي كاركتيرستيك وما بين لي كونديسيون ديال لا كونكورونس بيور اي بارفيت. هنا قال لك ان بتي نومبر دوفرور اي دو دوموندور. لا ما كايناش. اش قلنا على لاتوميسيتي، يعني خاص يكون عندنا ان غران نومبر دوفرور، يعني غيكون عندي بزاف ديال لي زونتربريز، ما كايناش واحد لونتربريز ولا لوليغارشي ولا المونوبول. دونك هذاك ان بتي نومبر دوفرور هنا كيتسمى لوليغوبول، يعني ماشي لا كونكورونس بيور اي بارفيت، يعني كاينين غير. دونك لا، دونك لو مارشي خاصو يكون فيه بليزيور اوفرور و بليزيور دوموندور باش كتكون عندي لاتوميسيتي، ما يمكنش شي واحد يانفلونسي لي بارامتر ولا لي بري بوحدو. هذا السؤال الاول. السؤال الثاني لابروش نورماتيف دو ليكونومي. دونك كاينه لابروش نورماتيف وكاينه لابروش بوزيتيف.
l'approche positive consiste à analyser l'économie, يعني analyser le chômage, la croissance داكشي ديال l'économie بواحد الطريقه اللي هي اوبجيكتيف، كتشوف لي في اللي كاينين وكتاناليزي صافي. اما لابروش نورماتيف انك كتبدا كتبروبوزي دي سوليسيون، كتبدا كتبروبوزي دي زاكسيون ا فير pour corriger واحد لا سيتوياسيون او لا pour éviter واحد لا سيتوياسيون اللي ممكن تجي او لا pour profiter من شي حاجه. donc des recommandations ou des solutions. donc هذه هي l'approche normative. généralement l'économiste كيديرهم بجوج l'analyse ديالو. un économiste كيقدر يدير l'approche positive باش كياناليزي وكيعطي واحد l'analyse وكيعطي لي بروبليم، و après كيعطي l'approche normative باش كيعطينا les solutions ou les recommandations. Donc l'approche normative de l'économie est une approche subjective، يعني واحد l'approche اللي عندها علاقه بهذاك l'économiste غيعطي ما كيديرش واحد l'analyse l'effet économique، لا هنا كيبدا كيعطي دي recommandations، كيبدا كيعطي دي solutions، كيبدا يعطي دي propositions. Donc هنا قالك l'industrie pharmaceutique, les high-tech et les biens de consommation sont les secteurs qui payent le mieux cette année. donc هنا قالك بأن الصناعة الصيدلة والتكنولوجيا العالية والمنتوجات الاستهلاكية هي القطاعات التي يعني فيها أرباح كثيرة هذه السنة. donc هاد سيت proposition relève de واش l'économie positive ولا l'économie normative ولا les deux à la fois. donc هنا كنلاحظوا بان كاينين احصائيات دي ستاتيستيك كنلاحظوا بان هاد لاندستري فارماسيوتيك ولي هاي تك ولي بيان دو كونسوماسيون هما لي سيكتور اللي خدامين هاد العام. دونك هنا ما عطينا حتى شي لو سوليسيون، ما عطينا حتى شي بروبوزيسيون، ما عطينا حتى شي ريكومونداسيون، حتى شي اقتراح. دونك هنا هادي جوست كن اناليزي لي في اللي كاينين في لو مارشي، كنشوف داكشي اللي كاين. دونك هادي سي ليكونومي بوزيتيف، c'est l'économie positive. ولكن ما يمكنش نسميوها ايكونومي بوزيتيف، يعني يقدر يكون بياج. المهم الى هاد ليكونومي بوزيتيف الا كان كيعني بها اون ابروش بوزيتيف، كيعني بها زعما اون ابروش بوزيتيف. داكوغ. لا برودكسيون مارشاند، كاين عندي لا برودكسيون مارشاند ولا برودكسيون نون مارشاند. لا برودكسيون مارشاند هي اللي كيكون الهدف ديالها لو بينيفيس، رياليزي ان بينيفيس، يعني كيكون البري دو فونت اكثر من لو كو دو ريفيان. اما لا برودكسيون نون مارشاند ما كتكون ابيت نون لوكراتيف، يعني هدف غير ربحي، بحيث انني ما باغيش ندير ان بينيفيس وكيكون لو بري غير رمزي اولا كيكون غراتوي. Donc la production marchande regroupe la production vendue sur un marché dans le but de réaliser un bénéfice. Voilà. Donc la production marchande هي هذيك لا برودكسيون اللي كتباع في واحد المارشي باش اننا كنحققوا واحد الربح. donc la production des institutions non, la production des institutions non financières moyen. Toute hypothèse est soumise à l'épreuve pour être par la suite validée en tant que théorie. Cette affirmation concerne la démarche déductive, la démarche inductive, les deux à la fois. Donc, l'économie ou l'analyse économique, la recherche scientifique, l'économie, on a la démarche déductive ou on a la démarche inductive. La démarche inductive, يعني كنبداو من التجربة، كنبداو من الواقع، كنبداو من les expériences، من l'expérimentation، وكنستنتجو شي حوايج وعاد باش ابري كنجينيراليزيوهم سو فورم دي تيوري. اما لا ديمارش ديدكتيف كنبداو من واحد لا لوجيك، كنبداو من واحد دي زيبوتيز، من نظريات فرضيات، وابري هذوك الفرضيات كنديروا عليهم دي زيكسبيريونس باش اننا كنفالوديهم. هنا قال لك كل فرضيه، قال لك كل فرضيه هي سومي، يعني فرضيه كتكون خاضعه لواحد لي بروف pour être par la suite validée en tant que théorie. donc كتكون عندي واحد الفرضيه اللي كتكون في التجربه، كندير عليها واحد ليكسبيريمونطاسيون، كندير عليها واحد التجربه. toute hypothèse
Donc toute hypothèse est soumise à l'épreuve pour être validée par la suite. Pour être par la suite validée en tant que théorie. Donc, أنا باش بديت بواحد l'hypothèse أو فرضية أو نظرية. Donc بديت بواحد النظرية أو بواحد الفكرة منطقية. Après هذيك الفكرة المنطقية درت ليها l'épreuve يعني درت عليها واحد l'expérience. وهذيك l'expérience غادا تأكد لي على هذيك الفرضية وعلى هذيك الأطروحة اللي حطيت وغادي تولي في الاخر ان تيوري. دونك هذه سي اون ديمارش ديدكتيف. حيت لا ديمارش اندكتيف كنبدا من لي بروف هو الاول، يعني كندير واحد لي بروف، كندير واحد ليكسبيريونس، و ابري ديك ليكسبيريونس كنستنتج منها باش انني كناخذ فالي، باش انني هذيك ابري هذيك لي بروف هي اللي كتولي اون تيوري. دونك هنا كاينين دي بياج، يعني حاط لك هيبوتيز وحاط لك تيوري في الاخر. دونك هنا يقدروا يكونوا لي دو الا فوا، يعني الى هنا مثلا بدينا بان تيوري وبدينا بلي بروف وعاد باش ثاني بان تيوري. مي جينيرالمون فاش كتكون لا تيوري هي الاخرانيه هنا بادي بليبوتيز، يعني هنا بدا بواحد الافتراض بواحد لا لوجيك، عاد باش داك الافتراض عطاه واحد لي بروف. دونك هذه لا ديمارش ديدكتيف. دونك ملي كنبدا من فرضيه او اطروحه وكن فيريفيها بواحد ليكسبيريونس ابري، هذه كتسمى ديمارش ديدكتيف. اما ملي كنبدا بالاكسبيريونس وكنبدا بواحد لاناليز وابري كنعطي واحد ليكسبليكاسيون لوجيك، هذه كتسمى démarche inductive. Donc la science est l'utilisation de la raison pour expliquer des faits concrets, bien sûr. Donc la science هي استعمال العقل، استعمال يعني التفكير والعقل من أجل شرح المسائل اللي هي كنشوفوها ملموسة. Donc le mot économie trouve son origine dans le vocable grec oikonomia qui signifie هو ما كان ماشي اويكونوميا ولكن اويكوس نوموس. اويكوس نوموس. المهم هاد اويكوس نوموس كتعني لا جيستيون دي زافير دو لا ميزون، يعني في شي لابانت كتعني يعني لا جيستيون ديال لي زافير ديال لا ميزون. اويكوس نوموس. دونك اويكوس كتعني جيستيون ولا تدبير، نوموس كيعني لا ميزون. Donc, هنا قال لك واش gestion de la paix là, gestion des ressources naturelles là, gestion des ressources humaines là. Donc aucune bonne réponse. Donc économie في الاول فاش يلا بانت كتعني oikosnomos، كتعني la gestion des affaires de la maison. Donc l'économie est la science qui étudie le comportement humain en tant que relation entre les fins et les moyens rares à usage alternatif. Donc الاقتصاد هي واحد العلم اللي كيدرس ليا السلوك الانساني في علاقته ما بين الاهداف ديالو يعني مصلحته الشخصيه وداك الشيء اللي كيقلب عليه، والوسائل يعني اللي هي نادره اللي متوفره عنده، اللي كتفرض عليه واحد انه يدير بعض الاختيارات اخرى. بحال مثلا انا عندي واحد المصلحه باغي نحققها، ولكن كيكون عندي لي مويان، يعني الفلوس ولي ريفوني ولي مويان اللي عندي محدودين، وبالتالي كنبدا كندير دي شوا، كنبدا ندير واحد لي زاج التيرناتيف، كنبدا كنستبدل هادي بهادي. ما عنديش الفلوس، مثلا عندي 5 دراهم الصباح، دونك انا خصني نمشي لافاك مثلا، دونك ما نقدرش، دونك انا في مصلحتي انني نمشي فواحد الوسيله ديال النقل، ولكن لي ريفوني لي مويان ديالي غاغ، ما عنديش الفلوس، دونك عندي غير 5 دراهم، دونك كندير واحد لي زاج التيرناتيف، عوض نمشي في الطاكسي ب 10 دراهم كنستبدل الطاكسي بالطوبيس ب 4 دراهم. دونك هذه ليونيل روبان. دونك سي ديفينيسيون part de l'idée que la rareté des ressources oblige à faire des choix. Voilà. يعني هذوك الموارد اللي عندي كتكون محدوده، وبالتالي هذا الشيء كيفرض عليا انني ندير اختيارات. ما يمكنش ليا ندير كلشي اللي بغيت، ممكن عندي حدود لي مويا الوسائل اللي عندي محدوده، وبالتالي خصني ندير اختيارات باش هذاك الاختيارات ديالي كتكون مع لي مويان اللي عندي.
L'objet de toute économie est de répondre à ces questions fondamentales. Pour qui produire, que produire, pourquoi produire et comment produire. Voilà. Donc le protectionnisme ou la حماية الاقتصاد الوطني. Donc هنا كنديروا des barrières, des taxes douanières, يا اما كنديروا des barrières يعني اللي هما mesurable ولا des barrières non mesurables. يعني كندير واحد لا كونتيتي اللي ما تدخلش، دي برودوي اللي ما يدخلوش، كنزيد في الرسوم الجمركيه باش كنحمي الاقتصاد ديالي الوطني من المنافسه الخارجيه وباش نشجع على الاقتصاد الوطني. دونك ان بوليتيك ايكونوميك انترفونسيونيست بيان سور. دونك هنا هاد لو بروتيكسيونيزم هي سياسه اقتصاديه اللي كتدخل فيها الدوله، بحيث كاين المقابل ديال لو بروتيكسيونيزم هو لو ليبر ايشونج، يعني لا ليبر سيركولاسيون ديال المارشانديز، لا ليبر سيركولاسيون ديال لي زوم ديال لي كابيتو ما بين الدول في اطار لا موندياليزاسيون. ولكن لو بروتيكسيونيزم كيقول لك لا، خصني نحمي لو مارشي وندخل ونزيد الضرائب ونزيد لي تاكس باش ونعاون نعطي دي سيفونسيون لي زونتربريز ناسيونال باش يكونوا كومبيتيتيف، نعاونهم في ليكسبورطاسيون. دونك الدوله هنا كتدخل. دونك سي اون بوليتيك ايكونوميك انترفونسيونيست. اون بوليتيك ايكونوميك ليبرال لا، ليبرال يعني ان الدوله كتخلي ليكونومي كتخدم، كتخلي لو مارشي كيخدم ليبرمون. دونك لو بروتيكسيونيزم اي اون بوليتيك ايكونوميك انترفونسيونيست، كاين التدخل ديال الدوله. هنا قال لك parmi les principales limites de la thèse physiocratique. دونك لي فيزيوكرات هما واحد الناس اللي هما اول وحدين غيبداو لو كورون ليبرال، يعني لو كورون دو بونسي ليبرال. دونك اللي جاو اللي بحالهم بحال لي ليبيرو، هاد لي فيزيوكرات هما ضد ان الدوله تدخل في ليكونومي، وكيقول لك بان لو مارشي il doit fonctionner naturellement comme le corps humain. وكيقول لك بان لا ريشيس ديال كل بيي هي لا تير، هي لا برودكسيون، بان الفلاحه ولا برودكسيون اغريكول هي لا ريشيس. دونك لا ريشيس هي الفلاحه. حسب هذاك ليكونوميست فرانسوا كيني اللي دار واحد الكتاب سميتو لو طابلو ايكونوميك، كيشرح فيه اول خطره يعني لي فاريابل ايكونوميك سو فورم دي زاغريغا، يعني اول واحد دار كتاب في لا ماكرو ايكونومي. دونك l'agriculture était productive à l'exclusion de l'industrie. Il ne développait aucune théorie de la valeur et des prix. بالعكس هو قال لك هو هنا هاد لي برينسيبال ليميت ديال لا thèse. Donc parmi les principales limites de la thèse physiocratique. Donc هنا ما عطاتنيش واحد. دونك هنا بالنسبه لي ليميت ديال لا thèse physiocratique ديال physiocratique يعني لي فيزيوكرات. دونك من بين الامور التي تعاب على لي فيزيوكرات parmi les limites. Donc les physiocrates كيقول لك l'agriculteur était productif à l'exclusion de l'industrie. يعني كيقول لك بان الارتيزانا او بان الاندستري ولا الكوميرس عندهم واحد لو رول مارجينال، بان كل شيء كاين على لي بيان نيسيسير بور لا في دو لوم، وبالتالي لا برودكسيون هي كل شيء. وايضا هو كان كيعتبر لا موني بانها غير واحد لانسترومون دي زيشونج ما عندها حتى شي دور، وبالنسبه لهم همايا لا فري ريشيس هي لا تير. دونك ما خدش في عين الاعتبار لاندستري ou l'artisanat ou le commerce. Donc les idées derrière le marché ou la main invisible de l'école classique est donc la main invisible, la main invisible ديال Adam Smith. Donc هاد la main invisible كتقول لك بان ليكونومي كتنظم بواحد اليد خفيه، يعني الا جا كل واحد في ليكونومي يتبع المصالح ديالو الشخصيه لانتيري بيرسونيل ديالو، دونك هذيك الانانيه وهذيك لانتيري المصلحه الشخصيه غادا تدفعو انه يدير واحد لا برودكسيون اللي غادا في حد ذاتها بلا ما نحسو غادا تساهم في لانتيري جينيرال، يعني في المصلحه العامه. بحال مثلا هذاك الجزار ولا
ملي كيفيق الصباح مع 4 الصباح وكيمشي وكيجيب واحد الذبيحه من السوق وكيسلقها مزيان وكيذبحها مزيان وكيبريزونطيها مزيان، ماشي حبا في الناس ولكن هو باغي يحقق ربح، باغي يقدم ان برودوي دو كاليتي باش يدير عليه ان بروفي، وبالتالي هو كيقلب على مصلحته الشخصيه ولكن بلا ما يحس فهو قدم لنا واحد اللحم زوين وطري وواحد البرودوي دو كاليتي. وكذلك دونك كل واحد من جهته كينوض كيدير واحد المبادره شخصيه باش كيحل واحد لونتربريز وكيخدم، بالتالي كيحيد الشوماج. دونك حنا كل واحد فينا كيتبع المصلحه ديالو الشخصيه باش يرياليزي واحد الحاجه، وبالتالي كلنا بلا ما نحسو كنقدموا مصلحه لبعضياتنا، بحال كاينه واحد اليد خفيه، واحد لا ما انفيزيبل هي اللي كتنظم هذا المارشي اوتوماتيكمون. دونك المارشي كينظم راسو اوتوماتيكمون. دونك l'idée derrière le marché de la main invisible de l'école classique est l'intervention de l'État. لا بالعكس، يعني الدولة ما كتدخلش، المارشي كيتحكم راسو. la protection des producteurs nationaux لا. l'autorégulation économique، دونك هنا كتسمى l'autorégulation économique. دونك كاينه واحد اليد خفية هي اللي كتنظم الايكونومي. دونك on peut laisser les marchés, on peut laisser les hommes faire ce qu'ils veulent, on peut laisser les marchandises traverser، وبالتالي هادشي غادي يصب في المصلحه العامه ديال ليكونومي. دونك المارشي كيخدم اوتوماتيكمون بوحدو، كيتنظم بواحد اليد خفيه. La loi des débouchés proposée par les auteurs de la pensée économique classique considère que donc la loi des débouchés ديال Jean-Baptiste Say. Donc Jean-Baptiste Say هو اللي جاب هاد la loi des débouchés وقال بان chaque offre crée sa propre demande. surtout في هذيك ليبوك اللي جا فيها Jean-Baptiste Say هو سي ان كلاسيك. هذيك الساعه كانت لوفر قل من لا دوموند، يعني كان البروبليم اللي كان عند لي زونتربريز هو لا برودكسيون، كان خصهم عندهم بروبليم كيفاش يديروا لا برودكسيون باش انهم يلبيو لا دوموند اللي كانت على ليبوك. دونك هذا هو لو بروبليم اللي كان. دونك في هذيك الوقت كانت لا دوموند كثيره ولكن لا كانوا لي ريسورس غار، لي سورس دينيرجي غار، ولي زونتربريز كانوا عندهم ان بروبليم باش يديروا لا برودكسيون en quantité suffisante. Donc puisque كاينه لا دوموند والoffre قل من لا دوموند، donc il suffit juste de produire que هذيك لا برودكسيون غتلقى اللي غيشريها، غتلقى اللي غيدومونديها. دونك كيف كيقول هو chaque offre crée sa propre demande. لي ديبوشي يعني هما لي كليون ولا لي كونسوماتور اللي غادا تمشي ليهم هذيك البرودوي. يعني c'est la production qui ouvre des débouchés au produit. Chaque produit crée son propre débouché. Oui. Donc, selon Jean-Baptiste Say, كل produit غيلقى واحد السيد اللي غيشريه. C'est l'offre qui crée sa propre demande. يعني قال لك هنا بأن l'offre هي il crée sa propre demande. Donc, il suffit juste que l'entreprise دير la production وبالتالي la demande غادا تكون. Donc وهذا الشيء علاش خلى هذا هو اللي خلى لي كريز يوقعوا. وغادي يجي كينز في الازمه ديال 1929 غيجي كينز غيقول لك نو لوفر نو كري با سو بروبر دوموند، لان في ليطا دو كريز لان لي زاجون ايكونوميك عوض انهم يديروا لا كونسوماسيون غادي يخزنوا فلوسهم وغيديروا لا تيزوريزاسيون. دونك لونتربريز قبل ما دير لوفر خاصها دير واحد الاكسبكتيشن، يعني اكسبكتيشن يعني خاصها دير واحد لونتيسيباسيون ديال لا دوموند، يعني خاصها تشوف لا دوموند ايفيكتيف اللي غادي تكون وتانتيسيبي هاد لا دوموند وتادابتي لا برودكسيون ديالها على لا دوموند. ما تمشي تبقى دير لوفر هكاك على فوغل وتقول لا راه غتكون لا دوموند. كي اوفر لي ديبوشي. Donc chaque produit crée son propre débouché, c'est l'offre qui crée sa propre demande. Les trois grandes classes sociales repérées par les classiques. Donc on a les trois grandes classes sociales repérées par les classiques. Donc on a les propriétaires fonciers, يعني les propriétaires اللي عندهم la terre واللي عندهم les immeubles العقار كياخذوا الغنت ديالهم. les entrepreneurs capitalistiques يعني الناس اللي كياخذوا les dividendes كياخذوا des bénéfices من les entreprises، ou les travailleurs كياخذوا un salaire. Les économies primitives. Donc les économies هذوك الاقتصاد البدائي اللي كان
bien sûr كان واحد الايكونومي افيك ايشانج ولكن ليشانج اللي كان ما كانش لا موني هذيك الوقت ما كانش عندنا لا موني كان غير لو تروك النظام ديال المقايضه انت كتجيب لي مطيشه واللي محتاجها انا وكنعطيك البطاطا اللي محتاجها انت دونك كتسمى المقايضه ما كانش دي ايشانج مونيتير les biens qui contribuent directement à la satisfaction des individus كيتسموا دي بيان دو كونسوماسيون يعني هاد لي بيان دو كونسوماسيون هو شي حاجه اللي غنستهلكها ديريكتومون يعني ما غتدخلش في لا برودكسيون ديال واحد لو بيان اخر ماشي واحد البيان انترميديير ولا واحد البيان ديكيبمون يعني واحد لا ماشين دو برودكسيون غنبرودويزي بها دوطخ بيان اولا واحد الماتير بروميير اللي غندخلها في لا برودكسيون ديال واحد لوطخ بيان لا هاد لي بيان دو كونسوماسيون هما دي بيان اللي كيتستهلكوا يعني ديفينيتيفمون من طرف المستهلك دونك بحال الماكله لي فواتور دونك كيتسمى ان بيان فينال بيان دو كونسوماسيون une catégorie homogène qui regroupe des décideurs réalisant des opérations identiques et ayant des spécificités communes يعني واحد المجموعه واحد النوع متجانس ديال الفاعلين الاقتصاديين فيه ناس اللي كياخذوا واحد القرارات كيديروا عمليات متشابهه وعندهم نفس الخصوصيات اللي كيتشاركوا فيها هادو شنو هما هذا هو لاجون ايكونوميك بحال مثلا الا خدينا مثلا لي ميناج هو واحد الكاتيجوري اللي هما هوموجين كلهم كيتشابهوا دونك هاد لي ميناج كيقرروا انهم يخدموا بوغ ان سالير كلهم كيخدموا بوغ ان سالير وكلهم كيكونسوميو دي بيان اي دي سيرفيس دونك وعندهم نفس الريفوني اللي هو لي سالير ولا لي بينيفيس وكلهم كيديروا لا كونسوماسيون دي بيان اي دي سيرفيس اولا مثلا لي زونتربريز دونك لا فونكسيون برينسيبال ديالهم هي لا برودكسيون كلهم كيديروا لا برودكسيون دي بيان اي دي سيرفيس وكلهم كياخذوا دي ريفوني من لا برودكسيون من الفونت دونك وكيتشابهوا لي بنك كيتشابهوا دونك ce sont des catégories homogènes كيتسماو لاجون ايكونوميك هذا سي ان اجون ايكونوميك فاعل اقتصادي la fonction principale des administrations privées دابا كاينين لي ادمينستراسيون بوبليك يعني ليطا الدوله يعني الوزارات المكاتب الوطنيه اكسيتيرا وكاينين لي ادمينستراسيون بريفي لي ادمينستراسيون بريفي هادو سو سون دي اورغانيزاسيون بريفي اللي هما حتى هما ابيت نون ليكراتيف بحال الاحزاب السياسيه يعني لي بارتي بوليتيك لي اسوسياسيون الجمعيات دونك هادو كيديروا لا برودكسيون دي بيان دي سيرفيس نون مارشون يعني ماشي من هدف الربح وهادو كيستافدوا من لي كوتيزاسيون ديال هادوك الناس اللي كيكونوا منخرطين فيهم ومن عند الدوله بعض المرات كتعطيهم منح دونك هادو دي زادمينستراسيون بريفي يعني جمعيات الاحزاب السياسيه كيديروا لا برودكسيون دي بيان اي سيرفيس نون مارشون يعني كينتجوا خدمات ومنتوجات اللي من هدف غير ربحي c'est la valeur des biens durables utilisés يعني هنا c'est un bien durable يعني واحد لو بيان اللي كيبقى اكثر من عام donc c'est une immobilisation ديال classe 2 utilisé par les unités de production les unités de production شكون هما les entreprises اللي كيديروا الانتاج résidentes pendant une période de mois de leur processus de production donc شنو هي هادو لي بيان دورابل اللي كيستعملوهم هادوك لي زونتربريز دونك l'entreprise يعني unité de production شنو هما لي بيان دورابل بالنسبه للانتربريز هما لاكتيف immobilisé هما لي terrains les machines de production les machines les matériels de transport donc هادو كلهم بالنسبه للانتربريز هذا c'est un investissement donc هذا c'est un investissement اللي كديرو l'entreprise باش انها assurer la production ديالها donc l'entreprise كدير واحد l'investissement كتستثمر في terrain كتستثمر في باتيمون كتستثمر في واحد الماشين دو برودكسيون دونك هذا كيتسمى la formation brute de capital fixe donc هاد l'investissement كيتسمى la formation brute de capital fixe le capital fixe هو دوك لي ماشين دو برودكسيون les terrains etc donc la formation brute de capital fixe ou là l'investissement donc la formation brute de capital fixe ou l'investissement plus les variables on va voir à chiffre macroéconomique la physiocratie est une doctrine économique du XVIIIe siècle fondée sur la conception de l'ordre naturel يعني قال لك les physiocrates هما واحد
توجه وايديولوجيه اقتصاديه مبنيه على التصور ديال ان الاقتصاد كيخدم بشكل طبيعي. Donc de la société selon laquelle seul le travail peut créer des richesses, seule la terre peut créer des richesses. Voilà. Donc بالنسبه لهم هما الارض l'agriculture هي اللي كتخلق la richesse. D'accord. Donc بالنسبه للفيزيوقراط la terre هي اللي كتخلق les richesses. L'accumulation des métaux précieux crée les richesses. هذه بالنسبه les mercantilistes. Donc هذا كان l'examen introduction à l'économie prof تيدي. Donc abonnez-vous à la chaîne تستقبلوا المزيد من الفيديوهات. بارطاجيو هذا الفيديو مع لي زامي ديالكم وديروا لايك للفيديو. بالتوفيق والى اللقاء.